السلام عليكم خوتي خواتاتي، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم جبت لكم واحد الوصفه جد فعاله ورائعه في علاج الكحه، طرد البلغم، يعني الام الصدر، ديك الشقيقه اللي كتسبب بها السعال. رائع بزاف وفيه مواد طبيعيه جدا جدا، يعني جوج المكونات، رخيص في الثمن، يعني ما كتحتاجوش انكم ما كتحتاجوش شي مواد اللي هي كثيره ولا فيها مواد كيماويه. يعني ما كيأثر، ما عندوش حتى تاثير خايب. راكم عارفين السيرويات والدويات عندهم بزاف ديال الاضرار وكنشربوهم وكنستعملوهم، فهذا ما عنده حتى اضرار، لا ما نفعكش، يعني راه ما غاديش يضرك. فرائع بزاف بزاف بزاف. فيلا هو معايا باش تشوفوا الطريقه ديال التحضير ديالو. شنو هما هاد المكونات؟ بسم الله على بركه الله. كناخذوا هنا الحبه ديال الفجل ديالنا من هاد النوعيه اللي كيكون فيها هكا الموف في الفوق، نقيوها عادي. بالنسبه للخضروات واي حاجه خصكم معروف انه تنقيوه، ما تدخلوش على الجلده بزاف، حيت الفيتامينات كتكون مباشره مور، راكم عارفين هاد القضيه، كتكون مباشره مور القشره ديال الخضروات ولا الفواكه. نقيها بحال هكذا باش ندوزو نحكوها. كنحكوها في الحكاكه الرقيقه. صافي ناخذ الحكاكه الرقيقه ديالنا، يا اما في الغسيل يا اما شي زلافه بحال هكذا، نحكوها في الحكاكه الرقيقه باش تخرج الماء ديالها كثر. الا درناها في الغليظه ما غاديش تخرج الماء بزاف. صافي هاد شويه اللي غادي يبقى لينا هكا حتى هو نديروه. هي الكميه اللي خرجت لي هنا عندكم اختيار، يا اما كتستعملوا العسل ولا غير السكر. انا غندير غير السكر، واخا ندير العسل غندير غير السكر باش يشوفوا الناس اللي ما عندهمش العسل غير السكر راه نافع. هنا غندير، حيت هادو معلقات صغيورين بزاف، غندير 3 باش يخرج ليا كميه كثيره. نزيد واحد شويه ونحركوه مزيان. السكر كيعاون بزاف باش كيخرج داك السوائل ديال اللفت، والسكر كيكون حلو شويه على العسل. هادشي علاش انا بغيت نستعمل نيت السكر على ود الوليدات الصغار، راكم عارفين كيبغيو الحلاوه. صافي هو راه غير كتبداو تخلطوه، ها هو كيبدا يخرج في الماء ديالو. صافي الا خلطتوه هكذا مزيان غادي نغطيه ونخليها على جنب 3-4 سوايع حتى كاع ليله كامله، ماشي مشكل. المهم يخرج ما امكن يخرج كميه كثيره اللي فيه ديال الماء. من بعد غادي نصفيوه بصفايه اللي تكون رقيقه بحال هكذا، ونحتفظوا به في قريعه. ومن هذيك في ديك القريعه نبقاو نستعملوا بالنسبه للوليدات الصغار معلقه صغيره. ديما الدراري الصغار معلقه صغيره اللي السن ديالهم اكثر من 3 سنين، يعني من 3 سنين فما فوق. الناس الكبار معلقه كبيره. وصافي غادي كيف قلنا غنصفيو ونحتفظوا به في قريعه، وراه مزيان بزاف
كيف قلت طبيعي، ما فيه لا مواد حافظه، يعني لا ما نفعكمش، ما غاديش يضركم، وراه كيعاون بزاف باش كيحيد ديك الكحه، كيحيد دوك الخيوط اللي كيكونوا مبرزطين الوليدات الصغار ما كيعرفوش يخرجوهم، يعني داك البلغم كيطردوا بالمره، وما عنده حتى اضرار. فقط الناس اللي كيعانيو من المشاكل ديال الامعاء والقولون العصبي وهذا كان كيضرهم اللفت يبعدوا منه صافي، وراه فعال بزاف، رائع، كيعالج في 3 ايام. نتمنى انكم تجربوه، والله يحفظنا يا ربي ونجينا من الامراض، خصوصا مع هذا الجفاف هذا اللي ما طاحتش الشتا يا ربي، تسقينا من رحمته يا ربي. داكشي علاش كثرت الامراض، فهذا العلاج كيف قلت راه مزيان وفعال. الله يشافينا ويشافي الجميع يا ربي.